أسعد الله أوقاتكم. اليوم حابين نعمل أكلة سورية، هي حلاوة بالجبن، وهي هي طبعا الحموية بيقولوا إلهم والحمصية بيقولوا إلهم، أما أنا ما بعرف هي لمين، بس هي اللي الجهتين لما بيساووها كتير طيبة. ومقاديرها عند مني هون، أنا عندي هون 4 معالق كبار سكر، عندي كاستين مي، كاسة سميد طبعا كلهم نفس المقاس، عندي هون أنا جبنة موزاريلا هي 125 جرام، عندي قطعتين 250 جرام، أو أي نوع جبنة موجودة عندكم خالية من الملح تماما، المهم بتشط وبتمط مشان تطلع معاكم كتير ظابطة. وعند مني هون أنا قطر، هذا بارد طبعا أنا مساوي، وعند مني هون الماء زهر، وعند مني هون القشطة أنا بدي أخلطهم مع بعض هي والقريشة هون. واللي ما عندهم منه قريشة فرضا جاهزة بإمكانه يحط الحليب ويحط له نقطتين خل بيساوي قريشة، وأنا هدول بدي أضربهم مع بعض للحشوة. وهلأ نحن حنطبق هذا الشيء مع بعض بإذن الله، الحقونا. هلأ نحن حننزل المي، بعد ما بننزل المي بنجيب السكر، بعد ما بنجيب السكر بنجيب السميد لمدة دقيقتين، النار قوية تحت منه. بعد منها بنوصها وببلش أنا بعد منها بدي نزل الجبنة. وهلأ نحن أول بأول حتشوفوا هذا الشيء مع بعض كيف إن شاء الله تعالى. نشف مزبوط، أنا بدي نزل الجبنة عليهم. نروح الماء زهر، وهذا قصانص. هلأ أنا بدي أحط 6 قطرات، واللي ما عنده بكتر شوي إذا عندهم منه الروح الماء زهر مو قصانص. وطبعا أنا بنوص النار تحت منها على الهادي وببلش بحركهم وبطبق فيهم. شوفوا اخواتي، هي ها حلاوة الجبن، شايفين ما شاء الله، شايفين على هالمطة والشطة، الله يبارك. دمج الجبنة اخواتي، صار امورها باللوز يا ابو الفوز. شو هاد؟ شوفوا لي على هالمطة يا خال، شوفوا لي، الله يبارك لك. إذا بطالع إيدي للسقف بيطلع مع منا يا عين. شوف شوف، بس تمط هالمطة خلص عم تشتغل على الأول يا خال. هلا بنحط لحنا شوية قطر بندهن فيها الكيس النايلو. طبعا عندكم كيس نايلو، أي كيس نايلو شغال. وأنا هلا هون بدي أحطها وفوق منها ورق زبدة بدي أحط إن شاء الله تعالى. ها بعدين بالشوبك بدي مدها، شايفين؟ بسم الله. شايفين كيف طلعت مع مني؟ هلا انا هيك مديتها وطلعت يا سلام. بامكانكم تساووها روح وحده، يا مستطيله يا مربعه. شايفين كيف؟ واللي ما بتزبط معه مزبوط بامكانه بعد ما يخلص يقطعها ويساويها يا مربع يا مستطيل. وهلا نحن بدنا نبلش نحشيها. هون عند مني انا القشطه والقريشه دمجتهم مع بعض وحطيت لهم شي بسيط سكر ونقطتين 3 ماء زهر وحركتهم مع بعض. واذا الروح الماء زهر، اذا ما عندكم الروح الماء زهر، الماء زهر هذا اللي بيجي مكسور بمي، وقت بدكم تحطوا لها بدكم تنقصوا من كمية المي مشان ما تطلع معاكم كتير طرية. وهلا نحن بدنا نحشيها. طبعا مثل ما شايفين بتخلوا مجال لورا، مو على الحفة دغري. شو السبب؟ مشان ما تطلع لبرا معكم. شايفين كيف اخواتي؟ نعملها هيك بسم الله، لفة صغيرة. نرجع بناخدها وحدة ثانية. يا سلام. بعدين بنقطعها قطعة واحدة. بسم الله. مثل ما قلت لكم ما بطلع معه مستطيلة أو مربعة، بإمكانه هيك يقطعها وبيظبطها بشكل مستقيم. شايفين كيف؟ هلا هون عنا صارت جاهزة. شو هاد يا عين يا عين، الله يبارك له. هي الكمية اللي عند مني أنا، اللي طلعت عند مني. عندي هون أنا فستق، وهون ما حشيتهم فستق، تركتهم سادة مثل مو شايفين إخواتي. وعنا القطاط هون، وهلا بدنا نجرب ندوق مع هالورد الجوري مع هالرائحة الحلوة. يا سلام، شو هاد يا عين يا عين يا عين. بسم الله بسم الله. هي مع وردة الجوري كمان، شايفين شو هاد؟ تعيش وتساوي شي فاخر على الآخر. جربوها وأعطوني رأيكم، إن شاء الله بتدعولي. وريحة الماء زهر فيهم بتجنن بتجنن. واخواتي الحمصية والحموية، لا تنسونا من دعوتكم، وهي شغل الصالحاني.